في كاس العالم للناشئين. الف الف مبروك لمنتخب المغرب. اخيرا. هتقول لي اخيرا ايه؟ هقول لك اخيرا فاقوا. احنا عارفين ان الجوده دي مميزه جدا، وبعدين ايه حكايه منتخب المغرب؟ انتوا دايسين عليكم كده في كل البطولات. والله العظيم منتخب المغرب فضح امريكا يا جماعه في كل الفئات السنيه، فاضحينهم دايسين عليهم بشكل غير طبيعي. المعنى الحقيقي لمنتخب احذر العائدين من الموت، من منتخب خلاص شبه خرج من البطوله، منتخب بيعمل رقم قياسي في المباراه اللي بعدها ويفوز ب 16 هدف 16-0 لمنتخب كاليدونيا، ويعمل رقم قياسي تاريخي في تاريخ كاس العالم للرجال عموما في كل الفئات السنيه، انه يفوز بنتيجه ال 16-0 في مباراه غير عدد التسديدات اللي كان قياسي، يعني 80 تسديده. انت تتصدم من الرقم لوحده اصلا، اللي هو اللعيبه نفسها جايه لها شغف ان هي تشوط 80 مره. ده منتخب عايز يعمل حاجه، عايز يعوض اللي حصل في اول مباراتين، فما بالك التعويض يكون انه يتاهل كمركز ثالث في ليله تاريخيه ضد كاليدونيا، وكمان ينتصر على منتخب امريكا مره كمان في فئه سنيه اخرى بسيناريو قاتل. هدف من عبد الله الوزان في الدقيقه 90، هدف فردي بحت يا اخي، هو اللي انقذ الدنيا كلها. شكرا على الجوده الخرافيه دي. وبعدها ركلات ترجيح، موهوب وقع قلوبنا كلها في الضربه اللي ضيعها. ولكن عندك حارس مرمى عزيزي، مرة كمان عندك حارس مرمى مميز جدا، خريج أكاديمية محمد السادس. بعد خسارة المنتخب الأول بنتيجة 3-0 حرفيا أمريكا ما شافتش خير تاني من بعدها. 4-0 3-1 ضربات جزاء بيقصوهم. واعتقد يعني السيناريو بيقول ان امريكا تقع مع المغرب في دور المجموعات مع المنتخب الاول، او هيقابلوهم في الادوار الاقصائيه ان شاء الله لما يتاهلوا. ده سيناريو كره القدم، عشان المنتخب الوطني الاول ياخد ثأره بنفسه هو، يعني بعد ما الفئات السنيه داست عليهم كلها. اذا عندك حارس مرمى عزيزي اتاكد ان 50% من قوه الفريق في امان. ربنا يحميك، وان شاء الله القادم افضل. حاليا منتخب المغرب بشكل رسمي هيقابل منتخب مالي. منتخب مالي قوي جدا بدنيا، فخلي بالكم يا شباب. منتخب مالي اقصى منتخب زامبيا اللي كان مفاجاه في البطوله، عندهم لاعب اسمه سيدو ديمبلي، خلي بالكم منه كويس جدا. منتظرين التاهل. المغاربة محدش يعرف يطلعهم من كاس العالم، رجعوا تاني لكاس العالم ومحدش هيعرف يطلعهم. المغرب عقدة أمريكا، المغرب عقدة أمريكا، وأمريكا مع المغرب شيكا بيكا. باي باي أمريكا للمرة الثالثة. بالعروش يطيح بأمريكا، يطيح بلعيبة جنطة متعالية كبريين. الحمد لله بن عروش حط رقبتهم وراسهم في ارض الملعب. الله عليك يا بالعروش، يا اسد يا مغربي. انت خلاص مش بتصد على طريقة ياسين بونو، لا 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 لا. انت تيجي جنب السد العالي المصري، تيجي جنب السد العالي الحضري. الحضري 4 افريقيا، اول حارس مرمى يقعد جنب الحضري. بالعروش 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 يطيح بامريكا. الله عليك يا بالعروش، حبيبي حبيبي من ايام كاس الافريقيه. انت ولا حد غيرك. شوف بالعروش، شوف بالعروش وقيمه بالعروش فعلا. يقول لك الذهب مهما تحطه في الارض ما يصديش، الذهب ما يصديش ابدا. الاصل اصل بالعروش والوزان، بالعروش وعبد الله الوزان. ولا تنسى الوزان. وانا بقول الراجل اللي بيذيع ده، الراجل اللي بيذيع للمغرب ده بيفهم كوره. ده يمسك المدرب المغربي عمال يقول من الصبح نزل الوزان، نزل الوزان. عبد الله الوزان نزله يا عم، نزل الوزان، حرام عليك. النهارده المغرب بتلاعب ثلاثة كانوا هيضيعوا المغرب. المدرب المغربي والحكم الفاسد والمنتخب الامريكي وسلوفان الفجري. النهارده يا جماعه كان لعيبه المغرب بيلعبوا 3. الوزان نزل عمل ايه؟ على طريقه شيكابالا، رقص واحد والتاني والتالت وبالشمال وصلح وحطها في الدقيقه 89. هدف عالمي، هدف عالمي. وبيقول خد يا بالعروش الكوره ويلا صعدنا. نزل جاب لنا التعادل وربنا يشفيه، وراح بقى بن عروش كمل بالعروش. والمذيع يقول له صد دي يا بالعروش، متعشمين فيك يا بالعروش. وبالعروش الله عليك يا ابني، اسد اسد. والاسود اسود. فرحتونا النهارده، فرحنا من قلبنا والله العظيم. مصر بتلعب مع اوزبكستان وصلاح ما شفت الماتش، والله ما شفته. ولا ماتش الجزائر ومصر شفته، والله ما شفته. بس بتفرج على بالعروش وبالوزان. الله على الناس اللي تفرح. الاسود اسود. عقدة امريكا في الاولمبياد خبطوهم
كاس العالم طلعوهم والنهارده بياكلوهم تالتة تبتة، عمالين ياكلوا في الامريكان. محدش يقدر يكسب الامريكان ويعمل كده في الامريكان غير المغاربه، غير المغاربه. النهارده الواد اللي اسمه سلوفان ده الجنط المتكبر بيقول للجمهور هس هس ما تحتفلوش، احنا كده كده هنكسب. عند امك، عند امك روح اكسب. انا بعد الفيديو ده هتفرج على لعيبه امريكا وهم بيبكوا، هروح اتفرج على اللقطات اللي هتفرحني، لان الواد ده استفز جمهور المغربي ومتعالي كده يفكر ان هو سجل ضربه الجزاء كسب، ما يعرفش ان فيه اسد مغربي في بالعروش. الله اكبر، الله اكبر. الشعب المغربي الطيب الجميل اللي قلبه كده صافي للناس، عشان كده ربنا موفقهم. تخيل انت امريكا مضيعه ضربه جزاء ومتقدمه، والمغرب ليها ضربه جزاء الحكم ما يحسبهاش، ومع ذلك بتكسب. انت النهارده بتلاعب حكم ظالم فاسد، ده الحكم بيروح له بين عروش كل ضربه جزاء، زي يكون بيقولوا ما تتنططش قدام اللاعب. انا عايز اعرف في كل ضربه جزاء ليه بيروح لي بالعروش؟ ليه بيروح يكلم بالعروش؟ الحكم عايز ايه منه؟ اللاعب مركز وبيتنطط على الخط، بيربك اللاعب الامريكي قبل ما يشوط. انت مالك؟ لا، بيروح هو مش عارف يقول له ايه. انت مالك؟ ما هو عارف قانون اللعبه، لما يعدي الخط، لما رجله تسيب الخط الغيها. لا، هو لازم يشنكل بالعروش. ولكن الحمد لله عشان ربنا الشعب المغربي الطيب ربنا بينصره النهارده على الامريكان وبيطلعهم. شكرا بالعروش الاسد المغربي. مليون مبروك ليكم اخواتي المغاربه، فرحنا من قلبنا. المغرب بتفرحنا وبتنسينا الهبل المصري في كره القدم. مليون مبروك لاخواتي المغاربه، بوسه ليكم. انتوما راه ما يمكنش هذا المنتخب هذا كيعصبنا وكيفقسنا وفي الاخر كيربح بوروده. حتى كنقولوا صافي تقصى، صافي ديما الطياره رد لينا الوليدات للبلاد، كتلقاهم دازوا عاوتاني. رضات الوالدين الحمد لله، والله لا رضات الوالدين باش كيعجبوك المغاربه. السياسه سياسه، الكره كره، نحترموك ونقدروك السي ترامب، ولكن في التيار ما نعقلوش عليك، يطيح في المقله كيتقتل. انا عباد الله وخرجنا الميريكا مسكينه صافي في عودها اقسم بالله. والناس فرحانين، الناس فرحانين. قالوا صافي دزنا الدقيقه الاخرى ماركاو التعادل 1-1 بينالتيات. غارديان ما يمكنش، غارديان خيالي قسما بالله. داك الغارديان سير الله يحفظك الصحيحه ديالك. الوليدات كاملين سير الله يستركم والله يحفظكم. ولكن الغارديان اليوم اقسم بالله الفضل كيرجع ليه بسبابه. راه جبت شي كوالي في بريمير ميطو، راه ما يمكنش اصاحبي، شي كوالي خياليين. بينالتيات راه برافو عليه والله، تا برافو عليه. بالي انا صافي الفينال عاوتاني، الماتش الجاي عاوتاني غنتعصبوا وغنتفقسوا ونقولوا مساليين، في الاخر غنلقاوهم ربحوا. وكيف ما شفتوا خوتي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، تنتمنى يكون عجبكم.